طبعا وصلنا منذ حين بأن التلفزيون الجزائري هو بصدد بث إشارة المباراة بصورة غير قانونية عن طريق التلفزيون البوركينابي، خاصة وأنه لا يملك حقوق بث هذه المباراة، وبالتالي حدث مثل هذه يبقى يعتبر سابقا ستكون لها تبعات من دون شك كبيرة جدا. الكرة في الوسط أيضا أقل ما يمكن أن يقال عنه، لكن بوركينا فاسو لم يكن سهلا تماما. هذه الصورة مباراة نقلت على التلفزيون الجزائري بكيفية غير شرعية تماما، لأنه نقلها عن التلفزيون البوركينابي، والحقوق تعرفون يملكها الجزيرة الرياضية التي فضلت اليوم أن تسمح لأكبر قدر ممكن من الجزائريين ومن العرب ومن الإخوة في كل مكان أن يشاهدوها، لأنها كانت على المفتوح. طبعا هذا الأمر أنا متأكد بأنه لن يمر بسلام. شكرا لكم وإلى اللقاء بإذن الله. الأخضر إليك الخط، تفضل. الفت عناية المشاهدين الكرام بأن القناة الجزائرية أيضا بلغني الآن بأنها تبث المباراة، وذلك بصورة غير قانونية، لأنها طبعا لا تملك الحقوق ملك قناة الجزيرة الرياضية فقط حسب ما بلغني اللحظة. إذن سنذهب إلى فاصل ثم نعود، لا تذهبوا بعيدا. وكما تابعتم، التلفزيون الجزائري كان مرغما على نقل صور المباريات عبر شارة التلفزيون البوركينابي بهدف واحد، هو ضمان حق المواطن الجزائري في الإعلام وتمكينه من متابعة مباريات المنتخب الوطني بعد استنفاذ كل الوسائل والطرق المتداولة دوليا في مجال حقوق بث المباراة داخل الحدود الجزائرية. الشركة التجارية سبورت 5 الشريك المباشر للكونفدرالية الإفريقية لكرة القدم، وعند تنازلها لحقوق بث المباريات الفاصلة للقناة المالكة، لم تضمن صراحة عقد التنازل ببند يقضي بضرورة السماح للراغبين من القنوات التلفزيونية اقتناء حق المباريات الفاصلة بالبث الأرضي. القناة المالكة لحقوق بث مباراة بوركينا فاسو والجزائر فضلت الاحتكار الحصري، وكانت السباقة قبل ذلك لاختراق حق الملكية ببثها وبعد القرصنة لنهائي كأس الجمهورية لكرة القدم 2013 دون اقتناء حق البث من التلفزيون الجزائري. معلق المباراة على القناة التي احتكرت البث اليوم عاتب التلفزيون الجزائري على نقل المباراة، وسبق له التعليق على ذات المباراة بالقرصنة.